بكم محبي برنامج دار التكسار. La victime تاع نهار اليوم مسكين عنده les yeux cernés parce que ما راهوش كامل يرقد. خلطتها لي كاع. En plus ما حبش même pas يغني لنا. والله ماني واجد باش نغني parce que déjà مانيش راقد مليح وراني Monsieur, c'est obligé. تهضر من الصباح، ياك شحال تهضر من الصباح تهضر. اليوم الضيف تاعنا هو شاب مراد. شاب مراد، مرحبا بك وشكرا على الاستضافة ديالك. الله يسلمك ومرحبا بكم في وهران. من هو بالضبط شاب مراد؟ شاب مراد هو فنان. على بالنا فنان ما يديرش musculation. ان شاء الله رانا معها من مواليد 2 مايو 1980 بوهران. ما هي الاغنية اللي صنعت اسم شاب مراد؟ اغنية تاع شيره شابه. تقدر تعطينا مقطع a cappella من هذه الاغنية تاع شيره شابه؟ والله ماني واجد باش نغني parce que déjà مانيش راقد مليح وراني Monsieur, c'est obligé. C'est obligé. ما بسمعهاش، علاش obligé؟ T'es le chanteur. مغنيه. T'es le chanteur. Oui. Chanteur ما تقدرش تغني a cappella. ما اليوم ما نغنيش بالذات. خاف يبان لعب. صح، voilà هذه هي. خاف يبان لعب. خاف اللي يبان عيب. بصح زعما ما فهمتش كيف تقصد اذا ال chanteur زعما ما تعرفوش هذا. مش عارف يعني. شنو؟ نعرفو. يغني وداير سمعت دوكا كي تهضر نسمع، وانا واش دخلني انت يغني ولا ما يغنيش، انا واش دخلني؟ بالك حكي من الحشمة، حشم ما غناش. يا مامي شحال يحشم. بصح باش تقول انت chanteur ماشي chanteur، هذيك c'est pas toi qui juge. اللي ربي يسهل، chanteur ماشي chanteur، acteur، danseur، يصح ربي يسهل، انا واش دخلني؟ انا واش دخلني؟ بصح انت هدرت، انت تدخلت. صح، انا المخرج، انا لا نهضر مخرج أكثر هضر مع انا المخرج. هضر مع المنشط ولا هضر مع هذيك انا تاع- نهضر معاك، انا هنا، انا ال chef تاعكم كاع كيما راكم، انا الشيف. الشطرة هذه. انا الشيف ديالكم كاع. chef chantier. اذا تشوف روحك manœuvrer هذاك تما نولي شيف. سبحان الله يقول اذا الشيف. انت manœuvrer انا chef chantier. لماذا شاب مراد بعد ما كان داير ال buzz يعني في وقت غير ببعيد، يعني في السنين الاخيرة هذوما، اليوم راهو شغل اختفى على الاضواء، علاش؟ بالك ترى تبان لك هكا، je pense pas، انا راني نخرج جديد وراه يمشي jusqu'à maintenant. اليوم عندي un sondage مع ال public ماذا يقولوا بلي بيك شاب توريه مراد لنا، طفى. ماذا بيك وماشي كيما توريه كان. لنا، ماذا بيك توريه لنا. رانا في الدار احنا ما كنا خلعتني دروك انا les chansons تاعي راهم يخرجوا راهم يمشيو، انت دروك في la télévision هكا تطفى. معليش نبداو. تبغوا تطفوا الواحد كما تبغوا. لا لا، حاشا لله. احنا باش نطفي واحد لازم يكون شاعل ومن بعد نطفيوه، ما كانش كيفاش نطفي واحد طافي déjà jamais يشعل. يا خو على المخرج ما حبش كامل يسكت من اللي بدات الحصة هو يهضر. غادي نطفيك هنا في cendrier بهذا تشوف هذا، تشوف هذا cendrier، ها تشوف. بالك تقيسني. شنو هذا؟ ساعة هو يديك هو يديك. غادي يدخلك هنا نطفيك هنا في cendrier مليحة هكا. خلاص باش اسكت. تولي طافية هكا، باش تولي طافية. اطلع الله الله. هذا شك هاي علاش ما يمسكش؟ malade هذا، انت جاب لي مهبول صفوان خويا، هذا malade خويا نختار. اروح خلينا نكملوا في قناة خوتي الكويس. سمحوا لنا والله العظيم، شكله كبيرة هذه. اروح نكملوا الكويس. اقسم لك بالله. ها يا مراد. لا خلاص مراد خويا اروح. خلاص، لا خلاص. وكالعادة la victime حالفت ما تكمل الحصة حتى صفوان بدا يحل المسكين. خويا تنتهي قول له الحصة، السلام عليكم وصاي. ليح ليح انت ثاني إي ليح، دوك قعدتكم بالواحد ولادي انتوما قعدتكم بالواحد. صفوان فكملنا قال لي نقعدو هو نقعد لكم قال- نتايا نقعد فيكم بالواحد. مخرج هذه خدمتك قاعد. قال ما تزقي خويا العزيز، انا على الشيطان مالك. مش انا نقعد فيه، مش انا نقعد فيه، ما حبش. هذه من راه. على ما راك بص. ليش وسوس انا يعني silence. ويسهلنا هذا والله العظيم. من هو اب سيدنا عيسى؟ سيدنا يعقوب ولا سيدنا سليمان؟ ما نعرف بلي سيدنا يعقوب. من هو زوج سيدتنا مريم؟ بعدها الزوج. وشكون ابن تاعها سيدنا مريم؟ سيدنا عيسى عليه السلام. وشكون اب سيدنا عيسى؟ ما نعرف بلي سيدنا يعقوب. خلطتها لي كاع. تسمى غلطت انايا. هذا دوك تسقسيني على روحي غادي نغلط parce que انا هذا السيد خويا خلخلني. التركيز ما راهش عندي دروك صافي. و même temps la question فيها piège. تخلطت. ما تخبطش. اخويا مالك. ما تخبطش. صح ما تزقيش. انت ما تخبط. وما تزقيش. انت ما تخبط. ما تزقيش. انت نقول لك ما اش غادي تخبط. غادي نوصلك. ما تزقيش، واه ما تزقيش. ما تخبط. واه هيا مالك، ما تزقيش، باغي نوصلك، ما تزقيش. تهضر من الصباح، شحال تهضر من الصباح؟ تهضر، يهضر، سلك روحك دروك، سلك روحك دروك، سلك روحك. يا مراد. سلك روحك. شنو خلاص خلاص. مهبول، ما تشلع crise. خلاص، تهضر باك غير تهضر انت. حبس، حبس. خلاص، ريح. خلاص خوتي، ما نقدوش لكم. ريح. لا لا، خلاص والله خلاص. مصباح نستناو فيك 2 سوايع باش تبدا تهضر هاد خلاص. الهضره. خلاص. ريح. قلقني بزاف، لا ça y est والله العظيم. خلاص ريح واحشم احشم. خلاص خلاص. اذا لم تستحي فافعل ما لا شئت. ça y est، mais moral يروح لك، ما تنجمش تهضر كاع، غادي تولي تهضر هاك وانا نهضر هاك دروك. اسوء لحظه عشتها انت في المشوار الفني ديالك؟ بالك هذه اللحظه الاسوء كاع في حياتي. كي راك معنا في حصه وجه. لا مشي نتوما ولا اخويا من نرفاني. شوفي. كاع. لا خليها اخويا. خليها والله غنجوزها، خليها. والله العظيم. مراد صفوان اللي زعما راهو يديفوندي عليك راهو complice مع اسلام. بصراحه قال لك جريء. زين. هذه جو انا نهضروا بصراحه. نلعبوا احنا انا لهنا. نهضروا بصراحه، انت هو اسوء حاجه شفتها في ال carrière تاعي خويا. انت اسمح لي. اسمع، كيفاش يقولوا، اسوء صوت سمعته في حياتي. والله لا صامت هذا، انا زعما شفت واحد صامت كيما هذا. بغا يكمل خويا، بغا يروح بالك بلي هكا غادي نلحق retard. بصح كملتو. 11 ونص عرس تاع الناس خويا. او نهضر. ايه، احنا نطلبوا السماح من العريس والعروسه كي شدينا مراد ونقول لكم مبروك عليكم. خلينا نكملوا ونروحوا نشوفوا صوالحنا وهضر على روحك. انت اللي درت ال retard وقبيت وقول لي، قلت لي انت درت retard، انا راني من 7 العشيه هنايا. انا على الشيطان حشم، درتنا retard، ضيعتنا وقت وزدك ضيعنا. انت مخرج، مانيش فاهم انا كيف انت مخرج تخسر هذا اللي هذا. بصح قول لي عندك كتاف بالعرف. هي ça y est والله العظيم صحيح، ولا الوقت عالي، غادي نلحقوا. ديك الكتاف وما وصلش في الغناء. فيك غير هذيك ال bonnet، voilà في les couleurs. اه يا مراد. لازم. clôturer الخاتمه. نروح الوقت ولا غير نروح ولا الوقت. obligé de clôturer. بصح الناس خويا دوك. صح خلاص، نقولوا باللي قلت لك ماكش فاهمني مليح، نقول الحق retard عيب. c'est bon، تاع c'est bon. الناس. 2 minutes. clôturer نروحوا خويا والله العظيم. هذا ساعة الشجرة هذا. فيك غير الشعر، voilà، روح خويا روح. جراك ضارب لي هاد الشعر تاع بصح، راك ملصقاه. ملصقه. علاش راك ملصق شعرك؟ غابر روحك، على غابر روحك. نحاه. غابر روحك القب خيمة هذه. هذا شعر تاع سينح سينح. نحيتو. والله لا بصح. نحيتو مش شايح. صحة رمضانكم، وان شاء الله تصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله، وان شاء الله ربي يتقبل منا، وان شاء الله ربي يبعد علينا هذا اسلام وصفوان خويا تتاني complice، ربي يبعدك عليا تتاني باش نشوفك. الله يحفظك. لحقنا نهاية العدد تاع اليوم، ان شاء الله l'émission تاعنا تكون عجبتكم، ونقول لكم صحة فطوركم وصحة شريبتكم. كان عشان نقول لكم لازم نديروا régime parce que ان شاء الله. مراد وين تلاقاو غدوه ان شاء الله اسلام؟ دار جديده مع victime جديد، واش نديروا له؟ وجد روحك غدوه نصور معك. مراد احنا جينا ليك غير باش نضحكوا معاك، وجمهورك راهو فرحان بك، وما بقينا غير نقولوا لك صحة رمضانك.